عليكم اختي، بغيت نشرح لواحد الفئة ديال الناس ضحكوا على الدفوع ديال الدقيق والزيت والسكر. اختي حنا واحد الناس زمانيين، عندنا مع داك الشيء زماني. غلبتني انا احسن اوعر مالين طيافر وممولين الحفلات والتريطورات وصحاب اللي تينظموا هادو يخدموا، يتمناو ويتسناو يخدموا مع رضا، حيت انا سميتني رضا ولد الشينويه. انا تنقولها بافتخار، الرقم واحد في ال retour. يعني انا راه ما غلبتنيش نمشي نجيبو الطيافه ونديو داكشي. حنا درنا داكشي هذا غير تعارف، باقي غنديروا الخطبة الكبيره، باقي غنديروا العرس، باقي غنديروا الحنه، باقي غنديروا الحنة ديال العريس، باقي غنديروا بزاف ديال الحوايج واعرين. بزاف ديال الناس هنا راه غيخليوها ليا في كومونتيرات، عارفين بان بكري كان تيمشيو الخواتم ديال الزواج، وكانت تتمشي خنشه ديال السكر وخنشه ديال الدقيق وكارطونه ديال الزيت، وكانت تتمشي التعارف. وراك شو في les sachets هازين البلاطوات الحلوه، بلاطوات الحلوة وبلاطو الشكلاط من عند افخم باتيسريات اللي شارين من عندهم. يعني حنا درنا هذا التعارف، يعني التعارف الخطبه، ركبوا الخواتم، باقي اختي غنديروا الخطبة الكبيره، وباقي غنديروا النقافات، وباقي غنديروا. انا غلبتني مالنا مخصوصين باش غنتسقرموا كاع على الطيافر. شحال؟ 1000 درهم للطيفور، 1000 درهم، 1500 للطيفور، كاع بلا ما نخدموا collaboration. حنا عندنا البساطه، البساطه، تنبغيو البساطه، فيما كانت البساطة تنتخشاو معاها. كلشي باغي يتهنى مني، كلشي باغي يتهنى مني. تي صحاب العهد ديالي سالا، العهد ديال الشين ولد الشينويه عمرو ما غيسالي، ديما غنبقى في العلالي الفوق. نخرج انا ونخرج نتوما ونشوفوا مع من غيتصوروا الناس. كلكم تتحرشوا عليا، كلكم ما تتبغيونيش نخدم، حيت انا عندي ال retour عليكم وانتم تتعترفوا بها، انتم تتعترفوا بانني انا عندي ال retour. كل شيء منافق، كل شيء عنده 70 وجه، كل شيء تيشوفني في وجهي تيقول لي يا سلام، ورا ظهري تيدير ليا ولا اختي انا ما بغيتكش تنافقيني، ما تتحملينيش، ما تدخليش تهضري معايا اصلا، ما تصاحبيش معايا نهائيا. على قلت الله اكبر. وانا عاونت بزاف ديال منين انا مشوه، منين انا مشوه، وانا انسان مشوه، علاش تعرضوا عليا في حفلاتكم؟ منين انا انسان مشوه، علاش تعرضوا عليا في اي حاجة تديروها تتعرضوا عليا؟ لا اختي، انا انسان كما تتقولوا على قولة لسانكم نتوما، انا مشوه ومفضوح ومتشوه. ما تبقاوش تعرضوا عليا وانتم عيالات الرجاله، وانتم شريفات، وانتم عفيفات، وانتم ملائكه، وانتم انا اللي خايب. انا اللي خايب، انتم اللي بومبات. ماشي مشكل، الدورة تدور. وقال لي وحق من داني لك تيجيبك ليا، وغادي نتفرج بوحده بوحده وغنشوف بعويناتي. ربي راه كبيره. مولا نوبه، كل واحد تجي نوبتو، سمعتو؟ كل واحد تجي نوبتو، غنتفرج ونضحك وما غنطاقي حتى وحده. واحد السيدة قالت لك طلبت عليا الناس طاقاوني. شكون هما هادو اللي طاقاوني؟ حتى واحد ما طاقاني، طاقاوني كلهم خافوا من الحساب ديال ناهيد mon bébé. شكون هادو اللي طاقاوني؟ ياك صحابي مقربين ليا، مقربين ليا، وكنت نوقف معاهم، كنت نطلع ليهم les reels وكنت نحطهم وما نخلي ما ندير عليهم. طاقاوني. عمر شي وحده فهاد ال influenceurs كاملين هزت هكا بوجهها وطاقاتني وقالت لهم دخلوا على الدريده من عند اللي حطوا الانستغرام، صوروا الصفحة وحطوها وقال لهم دخلوا على الدريده. رغم اني كنت صاحبهم، اصدقائي، كنت نعاونهم، كنت نوقف معاهم، كانوا تيديروا الحفلات تمشي نكبر بيهم. الى عطاو الناس 2 دريال نعطي انا الفلوس الكبيره. شكون هما يا اخيتي؟ عمر شي وحده ما طاقاتني. شحال طاقيت انا ديال الناس، شحال بارطاجيت ديال الناس. شنو نتوما تضربوا السكرينات اللي ما طاقيتونيش. وانا دابا قررت بانني غنحيد follow كاع الناس كاملين، غنخلي ثلاثة الناس اللي طاقاوني، وما بقيت باغي نعرف حتى واحد، وما بقيت باغي ندوي مع حتى واحد، حيت غير المنافقين والمنافقات. انتي تتقولي لي انا اللي طلبت عليك الناس، شكون هما هاد الناس؟ وريهم لي، عطيهم ليا. انا اللي كنت نكبر بيهم وكنت نعطيهم ونمد ليهم. انا العهد ديالي باقي ما سالاش، باقي العالميه، باقي ولد الشينويه. تقولي انا راه اسطوره، انا راه اسطوره، اسطورة ديال السوشيال ميديا. عمر شي واحد ما داز بحالي وعمرو غيدوز بحالي، حيت انا ماشي بحالك. انا دري محترم، يمكن المحتوى ديالي تيبغيو الناس ديال المعاطي وداك الشيء، تنعجب الناس، والناس fans ديالي تعجبهم، تنضحكهم، تنتعاطى، تنعلمهم كيفاش يتعاطاو وتنضحك، ولكن ما تنجبدش الناس، ما تنتعداش على الناس كيما انت بغيتي تعدي عليا. اخبارك؟ البيجامه كنتي تزيني مزيره، شوف دابا ولات تشوف، شوف ولات تجيني، شوف ولات تجيني دابا هي هادي. المهم نبارطاجي معكم اش جابت لي ريري. تنقاد الخاتم. اش جابت لي ريري؟ ريري جابت لي هاد المكانة بعدا هي الاولى، نوريها لكم البنات. هادي كيس زوينه، نيت ما عنديش مكانه بيضة زوينة على قدها. لي البنات هاد العطر الخطير جدا، الفخامه، الفخامه. شوفوا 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 شوفي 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 الفخامه.